السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لا تنسوا تشجعينا لنشر المزيد من قناة إخبار نيوز، ولا تنسوا الاشتراك في القناة وتفعيل الجرس ليصلكم كل جديد. التعاقد على تنفيذ أول قطار كهربائي سريع في مصر. ألقى الدكتور مصطفى مدبولي رئيس مجلس الوزراء كلمة مسجلة تم بثها خلال حفل تأبين الدكتور جمال الجنزوري الرئيس الأسبق لمجلس الوزراء. أكد الدكتور مصطفى مدبولي رئيس مجلس الوزراء اهتمام الرئيس عبد الفتاح السيسي وتوجيهه المستمر بتوفير وسائل نقل جماعي على أعلى مستوى للمواطنين ومتابعته أمس خطوات توقيع عقد تصميم وتوريد وتنفيذ وصيانة لمدة 15 عاما وتوفير تمويل الخط الأول من شبكة القطار الكهربائي السريع السخنة الإسكندرية العلمين مطروح بطول 660 كيلومتر بنظام ABC+F بتكلفة إجمالية 4.45 مليار دولار، والذي سيحدث نقلة حضارية في وسائل النقل بمصر وفي الوقت نفسه يسهم في سرعة تحقيق التنمية المنشودة. وصرح المهندس كامل الوزير وزير النقل عقب توقيع العقد أمس بين وزارة النقل ممثلة في الهيئة القومية للأنفاق واتحاد شركات مصري ألماني بقيادة شركة سيمنس للنقل الألمانية بالتحالف مع شركتي المقاولون العرب وأوراسكوم للإنشاءات، بأن العقد يتضمن تنفيذ خط قطار كهربائي سريع ركاب بضائع يربط بين العين السخنة على ساحل البحر الأحمر ومدينة مطروح على ساحل البحر المتوسط، مرورا بالعاصمة الإدارية الجديدة وحلوان ومدينة 6 من أكتوبر والإسكندرية ومدينة برج العرب والعلمين بطول 660 كيلومتر، ويشتمل على 21 محطة منها 8 محطات تتوقف بها القطارات السريعة، كما تتوقف القطارات الإقليمية في جميع المحطات. وأضاف الوزير أن القطار السريع الذي يتم تنفيذه داخل الجمهورية لأول مرة يتميز بسعة نقل كبيرة مما يقلل الازدحام المروري ويحقق أمانا أعلى للركاب وتأثيرا أفضل على البيئة، كما يساعد على التنمية الاقتصادية والتجارية للمناطق التي سيمر بها، حيث إنه يعتبر محورا جديدا للربط بين البحرين الأحمر والمتوسط لخدمة خطة الدولة الطموحة لتطوير الموانئ المصرية، ومن ضمنها ميناء السخنة المخطط له أن يكون منطقة تجارية عالمية لوجستية يتم ربطها بأكبر موانئ الجمهورية على البحر المتوسط. وقال الرئيس التنفيذي لشركة سيمنس سيمنس لنظم النقل تفخر بدعمها طموحات وجهود الحكومة المصرية ولتطوير قطاع النقل في البلاد عن طريق إقامة أول منظومة للقطار الكهربائي السريع في مصر، مؤكدا أن هذا المشروع الاستراتيجي سيخلق العديد من الوظائف وسيدعم النمو الاقتصادي، كما سيعمل على تحسين جودة حياة ملايين المصريين من خلال توفير نظام فعال وآمن ومتطور للنقل.